ما ادري بيه، ما ادري بيه بغادة مال سباك. اي مفقود شهيد، ما حد يدري بيه. لا ماكو. وانا اطلب من الله واهلكم والدولة تشوف اخبارهم وين راحوا، بلكة الله حيين عدلين ميتين يجيبونهم منا. اي وانا هاي الضباط الخانتهم، الضباط ذاك ابني خان الضابط، هسه هذا يقولون ما خانه بالله، ذاك ابني خان الضابط. اي الزمهم، حطوهم وكضضوهم تكضض، ووقفوهم تقوقف، اهل دياله شبوا عليهم بنزين حرقوهم واقفين. وهذولا ما خانت بهم الضابط، ذاك ما خان به الضابط، 8 هو تاسع. ويست وهاي 3 سنين لا دولة طلبت أمه ولا دولة طلبت أبوه، طلع من فترة القاع راح للدولة ما يخالف. بس أريد هذا الآخر، ذولا يتامى ربيتهم بالمخازن مال دولة، واللسانة مخازن مال دولة. الشتاء بارد وبالصيف نار حديد، ورابية ويوم الله ويوم الله ويومكم. ربيتهم بالضيم، أنا أشدلهم بالبيوت، وذاك يلزمه هو واقف كبوا عليه، وهذا الثاني يريد أحد ميت يبون لي بزاية جي يشوفون بشوفتهم بعض الآخر. بطلت بعد كل شيء ما اريد، ذاك يزد منه يما، ذاك يزد. اريد هذا لا يبني يشوفون بشوفتهم، اريد بس هذا يا يما دودي النار كله، لا ادري بروحي ولا ادري باولادي، ما ادري بيهم كلهم. نايمه بالحديد والليل هذا كله ارمي يما شلون حرقوك تعور يما ام داني بعد الدشقليت. وهذا الليل ما نايمته 3-4 سنين والله ما نايم الليل، اروح لليما نوموني ما ينوموني، اتعارك يوم البنين اقول لها نومين الليل كله، وحق ام البنين ما شايفه النوم بذن عيوني. اي للطبيب اقول له اضربني ابره مال الموت خلنا اموت، وانا تعبانه يا امي، بس اشوف هذا بعيني بس ينطرني اياه. ذاك ما شفته يا اول رخيصات، ايش ما شفت منه كل شيء، ما شفته ولا حبيته ولا شميته، لو حاط بي 400 طلقه ياني، 100 طلقه حاط بيهن ياني، كل شيء ما شفت منه رخيصات ايش. واروح لك بدوى يا يمه انشرها لهم للحكومه بلكت يشوفون له هذا، بس الواحد هذا يجيبونه لي بعد كل شيء ما اريد يا يمه، والله ما نايم الليل والنهار، هذا النهار كله حصر علي. هذا يجيب لي خبز نص الليل ويعطيني، يقول لي ما تاكلين يمه، اكلي، اقول له ما اريد يا امي، بلكن الله. بس هذا يا يمه فدوى اروح لك فدوى، بس هذا يجيب لي بطلت من ذاك. والله حتى ما طلبوني، ما قالوا هذا ولدك مات، يشرقوا اهل دياله. يا يمه اروح لك فدوى يا يمه الدهر عليك، ما اريد الصبر، خلنا نموت، ما اريد الصبر بعد، ايش اللي فيه الصبر؟ حتى في اولاد 3 بعد الصبر شو اللي فيه؟ شو اسوي فيه؟ لميتهم بالضيف 3 2 وهذا الثالث يا ام رحمه والديك، بس شوفني بشوفتك، بس يطلعونهم ويشوفونهم حتى لا ميتين يجيبونهم، اشوفه متت ميت بس احبه، وهذا هو تيه وانا اموت وياه بعد، اخته ماتت ويا ذاك انا اموت ويا هذا. يا عيني يما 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 يدي يا يما يا سفراني يما ام داري يما ام دبرتي، شنو فضلت ربيتهم بالضيم يا خاله، والله ما تبوهم بعد ولد ومات وربيتهم لساني بالمخازن، لساني والله بالمخازن اللسان، وكنت الطفل ويشوفني بالشدة ثلج اغطي فيهم حتى المدات اعطى عليهم، وبالصيف نار حديد يشوي يا خاله فدوك، قاعدين حتى الشجرة قعدتهم يا خاله فديهم، انت بس شوف هذا كل شيء ما اريد، بس هذا شوفه لي بطلت من الاوليه والله العظيم انا اتعور اموت اتشقشق الليل يما. لعد انت شلون عملت وانت واقف، وانت واقف ايش قلت يا يما؟ ايش حكيت يا يما؟ هذا الليل كله اللي يمر على الاسلام انا ما نايمه، وحق هذا من الكاظم ما شايفه النوم بعيني. انا اقول لك الظهر اجبع ولا اكو شجره اكو شيء انام، والله ما شايف النوم بالليل يا يما. دار عليك اطلب من الحكومه يشوفون له هذا حتى ما يجي ينطوني بعد، بطلت انا اموت وياه، هو مات انا اموت وياه بعد ابد، ما حياتي ما اقدرها ولا يوم، اقول نعمه عند هذا وعند هذا وعند هذا البنتيش، ومأمنه يست من الراحه. يا يما، بس هذا يبونه الي، بعد كل شيء ما اريد يا ابني، بعد كل شيء ما اريد. اندار عليك علوم لي عدي الميت يبونه لي زمراني يما، بس هذا يا خاله، يا خاله، فدوة تشوفونا بشوفتكم. يا يما، انا يم بيتنا وبيت باتنا ذاك هو واجب باع الضابط، وهو واجبين عرقهم عرق، جاب عليهم نفط الضابط، ولو ينطون الضابط يمكن اسوي فيه مثل ما سوى بي، ما اجيب عليه واموته بسرعه، لا اكله سنوني، بس ما اعرفه، ما اعرفه. هيك يا والله رخيصات، هيك والله رخيصات، هيك اشتهين يطيرن بحلقي، كل شيء ما شفت منه. والضابط لزمه وباع، وهذول عم باعهم الضباط، وينهم لعد؟ وينهم يا خاله؟ هذاك شهر وشهر الثاني قتلوه، لا قبض راتب، واقول لك استطمع بعد بالتدريب، لا قبض راتب، واقول لك حط فلوس بجيبه واستطمع ورجع، ولا كل شيء ما سوى. وهذا همه، هذا هم كل شيء ماكو، هم شهر وهذا ثاني شهر. دربوهم بال5 ايام بالنعمانيه وبس، خذوهم هناك، لا شافوهم ولا ابد ولا وقفوا عليهم. بس ما حكوا وياك اول ما ودوهم للقاعده؟ ما حكى وياي، بس قال يوم اول هي قال ما يمنا شيء. ثاني يوم خابرنا عاد اخر شيء، قال وين نشريد؟ ما نندل. ضباط طلعونا وهم لبسوا وطلعوا، ما ملح وما ما ماكو الضباط، بس احنا ظلينا بالليل انتهجوا البيت الساعة 2 الليل. هذا هو انقطع بعد. يوم الضابط شوفوا الضباط، قال شردوا ماكو الضباط، قال صاروا ملح ماي ماعوا وراحوا. بعد هذا انقطع اخباره، ما ندري وين راح، قطعت اخباره. والليل هذا كله بلقى عيون التلفزيون. يا علي، يا علي، هذا الليل والنهار انا هيك ما شايف انه ان شاء الله مثل ما رد يوسف له. ومروة الله، بختك يا يمه وبخت اهلك. ان شاء الله البخت بيك. اروح لك بدو يا يمه. يا يمه. كافي يلا.